السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الفل، صباح الجمال، صباح العسل على الغد طويل. ازيكم شباب، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. طبعا النهاردة فكرة الحلقة زي ما انت شفت في الفيديو او في العنوان، النهاردة هنعمل الشبكة ان شاء الله. طبعا هنوريكم كده الشبكة انت اللي تغزلها بايدك، بدل ما تخلي حد هو اللي او تشتريها او الكلام ده كله، لا انت هتعملها بايدك ومش هتكلفك حاجه. خليكم معانا. زي ما انتم شايفين كده يا رجاله، طبعا انت اول حاجه بتعملها بتقيس فتحه الاماره عندك قد ايه، تمام، وبتاخد المقاس بالظبط وبتروح ايه مقطع اول حاجه المقاس بتاعك بالظبط اللي هو مقاس فتحه الاماره بتاعتك طول وعرض، تمام. ده مثلا الطول او العرض على حسب بقى عندك ايه هتبقى الدنيا عامله ازاي، تمام. طبعا اول حاجه بتربطها مثلا عندك عصايتين بقى او عندك اي حاجه، فبتربطها في اي حاجه كده تخليها قدامك كده، وبعد كده بتقطع المقاس الطول بتاعك زي كده، تمام. بتضرب الطول بتاعك في 2، يعني مثلا المقاس هنا مثلا 160 فبتضربه في 2 180 ولا ايه، فبتضربه في 2 بيديك معاك 360، فبتقطع على 3 متر 60 زي ما انتوا شايفين كده يا رجاله. بتربط كل 10 سنتي مثلا، او انت بقى حابب تضيق حابب توسع، بتروح جايبها كده اهو زي ما قلت لك، بتتنيها على بعضيها كده بالطريقه دي، وبتروح جايب كده على ال 10 سم بتاعتك بالطريقه دي كده، وتروح ساحب وتيجي بقى ايه تظبط على ال 10 سم مثلا بالظبط، وبتروح شادد، تمام كده يا رجاله. وهكذا واحده في واحده بتمشي الدنيا معاك اهي، بتروح جايبها كده تانيها على بعضيها كده اهو، مخليها مجوز، بتروح جاي بتدخل اهي كده اهو بالطريقه دي، وتروح ساحب وتظبط على المقاس بتاعك. احنا بناخدها ايه بالواير، طبعا انت ايه عايز تمشي بمتر امشي بمتر زي ما انتم شايفين كده اهو، وبتقرط وتبتدي بقى تشتغل واحده واحده كده اهي، واحده في الثانيه وهكذا لحد ما تخلص الشبكه بتاعتك، وبعد كده هنوريكم هنعمل ايه تاني. خليكم معانا. طبعا زي ما انتم شايفين كده يا رجاله، بعد ما بنربط بقى ونخلص الكلام بتاعنا بنبتدي ناخد ايه، بتاخد هنا معاك اول 2 اهم، تاخد واحده من هنا وواحده من هنا وتربطها تعمل معاك المثلث ده كده، بعد كده تاخد اللي جنبيها تاخد دي وبرده نفس المقاس، وبتروح ايه رابط. يا محتاجه وقت، بس انت ايه لو قاعد فاضي اديك بتشغل ايدك زي ما انتم شايفين كده اهو. انا اوريك برضو حته كده عشان تبقى ايه فاهم الدنيا. طبعا دي نروح واخدينها بقى كده العكس، العكس اهو يا رجاله، ونروح ايه برضو رابطين. طبعا المقاس اللي انت عايزه بقى، عايز توسع عايز تضيقها عايز اللي انت عايز تعمله اعمله اهي. ادي كده بدأت توضح معانا اهي الشبكه. طبعا الناس هتقول لي دي هنعمل فيها ايه، ديت بتتربط بالطريقه دي كده اهو نفس الرابطه بتاعتها. طبعا انت بقى ايه زي ما قلت لك بشوقك، عايز توسع عايز تضيق، اهم حاجه بس يكون عندك ايه خلق ان انت ايه تشتغل كده. ادي بالطريقه دي كده اهو، تمام، ودي بتتربط برضو في الايه في الوايرات بتاعتك. وانت طبعا زي ما انتم شايفين كده يا رجاله، ده شكل الغزل لما بتبتدي بقى تشتغل فيه. طبعا زي ما قلنا بتمشي صف صف، وده الشكل بتاعه، تمام. احنا قاعدين شغالين اهو قصاد بعض، وطبعا احنا هنكمل معاكم وهنوريها لكم بعد ما تخلص خالص، بس هي مش هتخلص النهارده يعني، دي عايزه بال طويل، تمام كده يا رجاله. فاحنا بنشتغل فيها على مهلنا كده كل ما نبقى فاضيين شويه، يعني احنا دلوقتي ايه بدأنا فيها وان شاء الله لسه يعني مكملين، هنشتغل شويه كمان وممكن نكمل بيتها بكره ولا حاجه. طبعا انت قاعد فاضي اهي زي ما انت شايف، ادي الشبكه. طبعا لما تتشد يا رجاله يبقى شكلها احلى بكتير، فخليكم معانا وتابعوا الفيديو عشان لان لسه في حاجات مهمه جدا.